السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ التوأم سهام ومريم. اليوم راح نقدم لكم شوا لحم مشوي. عندنا لحم، ندير شوي ملح، شوي فلفل الكحل، شوية خل. انا ما عنديش القارص، هي من الاحسن قارص. شوية خل، شوية زيت، ومن الاحسن موطارد. انا ما عنديش، زيدوا فيها موطارد تجي مليحة. نخلط كلش مع بعض. ونخليه يتبل بهذو التوابل، ومن بعد نعمروه في المقاري. دوك نعمرو المطارك تاعنا. عندي اللحم اللي قبيلة حطيته تبلته، حطيته طماطم، فلفل وشحمه. ندخل اللحم تاعي، ندير فلفل، ونزيد طرف تاع اللحم، بعد ندير طماطم، من بعد زيت اللحم، ندير شحمه، ونقدروا نستغناو على الشحمه، ونواصلوا حتى نكملوها. هنا المطارك تاعي راهم واجدين. تقدروا ديروا même في اللحم، تقدروا ديروا هريسه كيما راكم تشوفوا هنا.